أنا وعدتك إني أول ما أعرف مين اللي قتل أبوك أقول لك عليه. مين هو عمي أبو حاتم؟ مين هو اللي ببوس إيدك؟ اللي قتل أبوك. عمي أبو حاتم اللي مين هو ببوس إيدك؟ اللي قتل أبوك. أبو قاسم. شو عم تقول؟ لازم يكون وضعه احسن من هيك. والله كلام مبشر مدوزن على التمام. الايداع سليم. حي الله كار. والله كلام مبشر مدوزن على التمام. الايداع سليم. يعني على طول بالمايكة. والله المهم ابو حسني جاي بده يعزل القناية تبع كباس المي تبعي اللي مرة من عندك، وبدنا اذنك. ما فهمت. قناية المي اللي بيني وبينك مصطومة. ما فهمت. وبدنا نعزلها من عندك. ما فهمت. بدي اقول يعني انا مشغول بهالكم يوم يلي جايين، الله يرضى عليك. مهلني كم يوم ابو بشير، كم يوم بس. كم يوم بدنا نضل بلا مي؟ شو بدي ساوي؟ جايين لعندي تجار من حلب، ما بدي اعجق بيتي بالطين والتراب. إذا بدك رأيي حفر قناية جديدة من بيت البغجاتي أحسن ما بدك يعني احفر قناية جديدة وقنايتي جاهزة ما بدها غير تعزيل من عندك؟ يعني بدك تقطع المي علي يا إبراهيم؟ لأنه أنا ما بعرف إمتى جايين ضيوفي، اليوم، بكرة، يلي بعده، بعد جمعة، الله أعلم، والله ما بعرف. دبر حالك يا أخي، دبر حالك. ولك ها أجنيك للساويون أربعة والله. جرب. هيك يعني يا بي. السلام عليكم. الطير طلع من عشه عقيد، كلها يومين ثلاثة وبجيب لك خبره. الفاتحة على روحه. يلا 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 يلا، وينكم؟ يلا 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 يلا. استغفر الله العظيم، لك يا مرتخي ما بيصير هيك، الله يرضى عليك استري حالك، انت مالك ساكنة لحالك بالبيت؟ هي اسمها الترباية هي. شبك شبك ليش عم تعيط؟ من مرتخي اللي ما ساترة حالها، لك شو بده الواحد يحكي معها؟ شو بده الواحد يحكي معها؟ لك انا لسانك بصلك يا فهمتوا لا؟ انا مالي غلطان عصام، مالي غلطان. بعد عن اخوك. شوفوا لا، انت مرتي. انا مالي مرتك، لك خلص ولا؟ عم تضربني الي؟ ومكسر لك راسك كمان. تنكسر ايدك. أنا هذا أنا ما أقدر أكون غيري أنا، أنا العقيد، أنا الزعيم والرائد هشام بن الوليد.